مساء النور فايترز، ورجعنا مكملين إن شاء الله مع الفريكشنال فورس. كنا قد توقفنا لهنا، وهاي إن شاء الله راح تكون البارت الثالث من محاضرة الفورسز. طيب، طبعا الفريكشنال فورس هي عبارة عن يعني a force which resists the motion between two surfaces. طيب، in contact depend on the natural or nature of a surface is independent on the area of the surface. خلي أروح سويت لكم مخطط لطيف بسيط ظريف اللي هو هذا. هذا يصف الفريكشنال فورس. يعني أبسط رسمة تصف الفريكشنال فورس اللي هو عندنا هذا صندوق أو كتلة إلها وزن. الوزن يعني قوة جذب الأرض لها فيكون للأسفل. هاي على تيبل، على منضدة. دائما يكون يعني دائما نركز انه الجسم، احنا اخذنا انه الجسم الساكن شو وقت يكون الجسم ساكن، شو وقت يكون الجسم ثابت ما عنده حركة، لما يكون شنو او يعني شو وقت يكون اكو سكون بالموضوع، لما يكون اكو محصلة القوة تساوي 0. فهذا جسم ماشي موضوع على هاي المنضدة. القوة، اكو قوة هي الوزن تجذبه الى الاسفل. بالمقابل المنضدة هاي لازم تسلط قوة ثانية، قوة معاكسة لقوة الوزن تجذبه او يعني تعاكس قوة الوزن، ف يعني تسلط القوة، تكون قوة مسلطة الى الاعلى اللي هو النورمال فورس. ماشي، فالنورمال فورس هي قوة معاكسة للوزن وتساوي لها بالمقدار. من تجي هاي النورمال فورس تسلطها المنضدة على هاي الكتلة حتى تثبتها بمكانها. طيب، اجيت اني بعد اريد احرك هذا الصندوق او احرك هاي الكتلة. الحركة راح تكون بهذا الاتجاه. الفريكشنال فورس اللي هي هاي راح تكون بهذا الاتجاه، دائما معاكسة للحركة. وعلى هذا الأساس احنا عندنا نوعين من الفريكشنال فورس اللي هو الكاينتيك يعني الستاتيك والكاينتيك، وهسه راح نفهم بالضبط شنو هو الكاينتيك وشنو هو الستاتيك. بس يعني حتى فقط نفهم نقطة معينة، احنا عندنا قانون عام للفريكشن فورس او فريكشنال فورس اللي هي الفريكشنال فورس تساوي الميو اللي هو هذا الميو، سوري نسيت اكتب هذا الشيء صراحة. هذا الميو ان جنرال يعني مضروب في النورمال فورس. فهاي القوة حتى القى الكمية المقدارية مالتها شقد، انه مقدارها شقد يكون القوة هاي الفريكشن فورس او فريكشنال فورس تساوي الميو اللي هو فريكشن كوفيشنت، معامل الاحتكاك، مضروب في النورمال فورس اللي هي هاي واللي هي فعليا تساوي الوزن. اما الدايركشن، قلنا الدايركشن انه عكس الموشن. طيب، نرجع الى الملزمة. static friction. static friction طبعا راح نرمز له برمز S، فنقول FS معناته static friction. الميو اللي هو الفريكشنال كوفيشنت راح يكون نرمز له ايضا نخلي له S، فهاي تكون معادلة الستاتيك فريكشن. طيب، فهمنا ان هذا النورمال فورس، هذا الكوفيشنت اوف ستاتيك فريكشن، ما محتاجين نفهم اكثر بعد. طيب، سوري، الكاينتيك فريكشن. بس قبل هذا يعني لازم نفهم يعني الفرق، او خلي نفهم هذا ونفهم الفرق ما بيناتهم. الكاينتيك فريكشن نعرف انه الفريكشن طبعا راح نرمز له برمز K، وبالنهاية يعني الميو الكوفيشنت اوف كاينتيك فريكشن راح نعطيه ايضا رمز K، يعني خلي له K بهالطريقة حتى نميزه عن الستاتيك فريكشن. وايضا معتمد، كل انواع الفريكشن معتمدة على النورمال فورس. طيب، هسه شنو الفرق ما بين الستاتيك فريكشن والكاينتيك فريكشن؟ نرجع الى الرسمة.
هذا الآن جسم موضوع على المنضدة. في حالة إذا أني أجيت أريد أحركه، أوكي، أريد أحركه. طبعا أكو أني من أريد أحركه، أوكي، أدفع بقوة. أجي أني أسلط قوة بهاي الطريقة، أجي أني أسلط قوة عليه هيج، أريد أدفع، أريد أحركه. هاي القوة راح تحس، أو من أني القوة بديه، أني راح أحس أكو فد شي قاعد يعارض هاي القوة، قاعد يعاكسها. شنو هذا الشي؟ هو الفريكشنال فورس. أوكي، هذا الشي هو الفريكشنال فورس. فهاي الإعاقة الأولية، أول إعاقة، أوكي، راح يبديها الجسم، راح تبديها هاي الكتلة اللي هي بسبب الاحتكاك بين هاي الكتلة والمنضدة، أسميها الفريكشنال فورس. أوكي، وقت أنه أني أتغلب على هذا الاحتكاك، أوكي، يعني هذا الاحتكاك الستاتيك فريكشن يكون هو الاحتكاك اللي يسبق الحركة. مجرد صار حركة صار كاينتيك فريكشن. أوكي، ما عندي ستاتيك فريكشن والجسم قاعد يتحرك. الجسم قاعد يتحرك على المنضدة، يعني قاعد يصير انزلاق. أوكي، معناته عندي كاينتيك فريكشن. مجرد تحرك تحولت إلى كاينتيك فريكشن. دائما الستاتيك فريكشن أكبر من الكاينتيك فريكشن دائما. طيب، هاي أفهمناها، ما محتاجين بعد نفهم أكثر. والفريكشن شي جدا بسيط، أنتم متعاملين وياه قبل، ولكن إحنا مجرد نفهم هاي المبادئ حتى نربطها مع الجسم البشري شنو علاقته بهذا الشي. طيب، some diseases of the body such as arthritis increase the friction in bone joint. Friction plays an important role when a person is walking. A force is transmitted from the foot to the ground and the heel touches the. طبعا هسه راح نفهم هذا الفيجر، قاعد يحكي على هذا الفيجر. طيب، النقطة اللي أريد أقولها الآن، إحنا الفريكشن شنو علاقته بالبادي؟ طيب، أول شي إحنا عندنا بين الجوينت عندنا إحنا عظم. أوكي، العظام يعني الجوينت، المفاصل كلنا إحنا نعرفها المفاصل. بداخل هاي المفاصل تتكون طبعا من تراكيب معينة. واحدة منها أول شي يغطي نهايات العظم. طبعا هو المفصل هو عبارة عن التقاء عظمين، يكون المفصل يعني يساعد على الحركة. أوكي، هاي يعني تفسيره إنه الجوينت هو عبارة عن التقاء عظمين. أوكي، بشكل أساسي التقاء عظمين. أما أكو مفاصل تساعد على الحركة. أوكي، قاعد أحكي كلام دقيق، ما محتاجين أنتو هاي الدقة، ولكن بالمستقبل راح تفهمون شنو هاي الدقة. طيب، بالنسبة لي الجوينت، أكو إحنا بنهاية كل عظم، أوكي، نهايته موجود أكو كارتلج، أكو يعني غضروف. هذا الغضروف يقلل من الاحتكاك، يكون سطح أملس. من يكون سطح أملس يعني قاعد يقلل لي من الاحتكاك. بالإضافة إلى ذلك بين العظمين، بين العظمتين، أوكي، بين رأسي العظم، بالإضافة إلى الكارتلج اللي هو السطح الأملس الغضروف، أكو عندي جيلاتين أو مادة جيلاتينية موضوعة بكيس، موضوعة يعني بغشاء نسميه السينوفيال شيث. أوكي، هذا السينوفيال شيث موجود يعني مادة جيلاتينية فتساعد على تقليل الفريكشن. أوكي، تقليل الفريكشن يعني تنهي الفريكشن تماما، يكون ماكو فريكشن. فلهذا السبب احنا قادرين على تحريك العظام، تحريك المفاصل دون ان يصير اكو احتكاك، دون ان تتآكل العظام. اكو حالات يصير بيها شنو؟ انه هذا الكارتلج يتأذى، اوكي، او هاي المادة الجيلاتينية تقل نسبتها، فبالنهاية يؤدي الى تكوين فريكشن، بسبب انه المواد اللي هي الكارتلج وهذا الكيس الجيلاتيني اللي هو السينوفيال فلويد. اوكي، الموضوع بالسينوفيال شيث، اوكي، قاعد يعني انتهى بعد ما موجود، فسبب الى وجود احتكاك. اوكي، لانني فقدت العوامل اللي تسوي لي اللوبريكيشن. طيب، هاي العملية، هذا السينوفيال فلويد، اوكي، نسميه لوبريكانت. مصطلح لوبريكانت، خلي نروح هسه نكتبها لوبريكانت.
اوكي. مصطلح lubricant lubrication هي بشكل عام. lubrication معناتها شنو؟ معناتها تشحيم أو تزييت. يعني أحط مادة مثلا زيت أو مادة صابون مثلا. أوكي، مثلا خلينا ناخذ على الصابون. أنا سأجي أغسل إيدي. أوكي، أنا من أغسل إيدي إيش قاعد أسوي؟ قاعد أسوي lubrication. شنو معناتها؟ معناتها قاعد أقلل الاحتكاك ما بين إيديناتي. إذا أنا إيديناتي أخليهن أوكي بدون وجود صابون، نشوف انه اكو يعني اكو حرارة قاعدة تتكون، اكو شي خشن، بما معناته انه اكو احتكاك. من اخلي الصابون راح يروح هذا الشي، راح يقلل الاحتكاك. اوكي، فاقول اني سويت lubrication. اوكي، طيب lubricant اللي هي الصابون هي عبارة عن مادة اسميها lubricant، معناته مشحم أو مزيت، مادة مزيتة. اللوبريكانت مادة مشحمة، مادة مزيتة، مادة مزلقة. أوكي، إنها تقلل الفريكشن. لوبريكيت طبعا لوبريكانت ذيشة هاي معروف إذا لفظتها لوبريكيت ولا لوبريكانت. الفوق لوبريكانت، هاي لوبريكيت. لوبريكيت معناتها شنو؟ يقوم بعملية التزييت. يعني هسه من أريد أكون جملة أقول the soap، الصابون معناتها is a lubricant. okay that lubricate هي عبارة عن lubricant اللي هو مادة مزيتة. شو تسوي؟ lubricate. اوكي، يعني تقوم بعملية التزييت، تزيت. اوكي، تقلل من الاحتكاك. اوكي، مثلا this process نسميها lubrication. اوكي، اعتقد لهنا واضحة. lubrication عملية التزييت، العملية برمتها. ليش قاعد احكي لكم هذا الكلام؟ يعني حتى نفهم انه من نحكي عن الفريكشن لازم نحكي عن اللوبريكانت الموجودة بالجسم، اللي وحدة منهن هذا السينوفيال فلويد يعتبر لوبريكانت. يعتبر ايضا الكارتلج عبارة عن لوبريكانت مثلا، يعني وهكذا. طيب هسه خلينا نشوف بس هنا بعد ماكو افكار، خلاص انتهت. اوكي، ما عدا انا طبعا ممكن يسمي لي الفريكشن. يعني هسه مثلا هاي اف اتش الاتش طبعا المفروض تكون نازلة مثل هاي، مثل الكي. اوكي، ولكن نسيت انزلها، يعني ما شفتها صراحة. فهاي كل الفكرة، يعني انه انواع الفريكشن انه ممكن يعطي يعني تسميات مختلفة. اوكي، ولكن انا اللي يهمني يعني تسميات مثلا حسب البوزيشن مال الفورس مثلا. هاي امور انا اللي يهمني. انا عندي كاينتيك وستاتيك. الستاتيك اعرف شلون تتكون وين تصير، والكاينتيك اعرف شلون تتكون وين تصير. طيب النورمال N is the normal force and the mu coefficient of friction. The value of M depends upon the two materials in contact. طيب هنا قاعد شغلة يعني نظيفة. يقول انه الميو اللي هو الفريكشنال كوفيشنت يعتمد على المادة نفسها. يعني مثلا الاحتكاك ما بين الزجاج يعني الزجاج وإيدنا يكون قوي، اكو احتكاك بحيث انه من تخلي ايدك على الزجاج تحس وكأنه انت يعني ثبتت ايدك بالزجاج. بينما الاحتكاك ما بين يعني اطراف او ما بين اظافيرك والزجاج نفسه اوكي كمية قليلة من الاحتكاك اكو. طيب يعني هاي كمثل، او مثلا بين الزجاج يعني زجاج ومادة بحيث يعني مادة ثانية مثل صراحة ما عندي مثال عليها، ولكن خلينا نقول يعني ما بين الزجاج ما بين ايدك ومثلا سطح هيك يكون املس. اوكي، سطح يعني المهم يكون احتكاك قليل بينه. يعني كمثال خلينا نفرض الصابون او خلينا نفرض الصابونة. اوكي، الصابونة وايدك يكون الاحتكاك ما بين الصابونة والايد قليل، بينما الاحتكاك ما بين ايدك والزجاج يكون كثير، فمعتمد على الماتيريالز. اوكي، لهذا السبب الكارتلج كماتيريال الاحتكاك يعني تكون لي او الاحتكاك الميو مالتها جدا قليلة. طيب
سوري انه يمكن الفكرة ما قدرت اوصلها بشكل او تأخرت حتى جبت مثال بس ما اعرف ما عجبالي مثال. طيب approximately خلنا نفهم هاي الفكرة مالتين. طبعا and it's essentially independent on the surface area. طيب independent on surface area يعني النورمال فورس اوكي والميو بنفس الوقت ما لها علاقة بالسيرفيس اريا. يعني من تزيد السيرفيس اريا من تزيد المساحة السطحية مو معناتها زاد عندي الميو او زادت عندي الان ولكن هذا الشيء ما يأثر اوكي يعني ما له علاقة. طيب the horizontal force component of the heel is strikes okay the ground when a person walking. طيب is walking has been measured and found to be approximately 0.15 W. يعني معناته هنا الميو هي 0.15. الآن قاعد يقول شنو؟ طبعا أنا بس هاي approximately قاعد أحكي عنها طبعا where W is the person's weight. طيب شنو قصده بهذا الكلام اللي قاعد يقول لي إياه؟ قاعد يقول لي إنه إحنا بالحالة الطبيعية بالنورمال بيرسون والنورمال كونديشنز كلهن قاعد أنا أريد أشوف الفريكشنال فورس اللي تتكون ما بين هذا، يعني أنا من أخلي رجلي على هذا السطح اوكي وانا قاعد امشي واجي لهنا أنا بهاي الحالة مثلا بهاي الحالة او هاي الحالة كل الاحوال انا قاعد ادفع اوكي قاعد ادفع. الحركة قاعد تصير وين؟ قاعد تصير بهذا الاتجاه الحركة اوكي الحركة قاعد تكون بهذا الاتجاه فالفريكشن قاعد يكون بالنسبة لي بهذا الاتجاه اوكي انا مو قاعد ادفع. وين قاعد ادفع؟ اني قاعد ادفع لورا. طيب شو اريد استفاد؟ اني عندي هنا قاعد يصير نوع من انواع الاحتكاك اوكي هسه اعرف شنو نوع الاحتكاك المفضل عندي. هذا نوع الاحتكاك من اجي اني اريد اقيسه شقد اوكي كستاتيك اوكي الستاتيك شقد اريد اقيسه اشوف انه هذا الاحتكاك يساوي 0.15 0.15 W. يعني هنا الميو يعني هذا القوة هذا الفريكشنال فورس اللي أنا أريد يعني أحصل أو أحسبها شقد تساوي الميو هنا هي 0.15 مضروبة في الدبليو تطلع لي القوة اللي قاعد تتكون قوة الاحتكاك قاعد تتكون لما أنا أضرب على الأرض وأدفع. طيب هاي النقطة الثانية يقول طبعا تسألون هسه هاي مطلوبة أو لا، يعني هذا الرسم مطلوب أو لا. يعني ممكن طالما احنا الدكتور معروف من هو فما نقدر نتوقع يعني شنو ممكن نوع الأسئلة اللي يجيبها، ولكن بشكل عام يعني احنا مفهوم يعني مطلوب من عندنا نحفظ مبادئ. استبعد انه ممكن تجي مسائل مثلا على الفريكشن والنورمال، ممكن تجي فد اشياء يعني مثلا هنا أنا قاعد يقول انه دائما الميو للستاتيك فريكشن اوكي دائما تكون اكبر من الكاينتيك فريكشن، ف يعني هذا اللي يفسر انه ليش الستاتيك اكبر من الكاينتيك. ممكن تجي هيش انواع من الاسئله اوكي، اما تجي مسائل انه احسب وكذا استبعد. ممكن تجي مسائل فهميه يعني فهم الموضوع. طيب نجي both a horizontal friction component of force اللي هي ال FH قاعد يفرضها اوكي and a vertical component of force N with resultant. طيب ما اعرف صراحة ايش راح يستفاد من هذا resultant، ولكن exist in healing as its ground distributed. طيب هنا ايش قاعد يقول انه هاي ال N اوكي احنا ان عرفنا اتجاهها الى الاعلى اوكي وهي عكس اتجاه الوزن ومساوية للوزن. طيب هاي نقطة. النقطة الثانية عرفنا انه الفريكشن دائما تكون باتجاه معاكس للحركة، ففي حالة هاي انا الحركة وين قاعد تصير عندي؟ قاعد ادفع اوكي انا هسه هاي الحركة قاعد تكون بهذا الاتجاه لهنا أنا الحركة اوكي، بينما الفريكشن قاعد يصير عكس الحركة. هنا لا هنا أنا الحركة
عندي لهناك، اوكي، يعني واضح انا نعرف احنا شلون قاعد يصير المشي، فاني هنا قاعد ادفع لهناك، فالفريكشن قاعد يصير لهناك، اوكي، فعكس بعضهن. هنا الريزلتنت اللي هي الار، اوكي، الريزلتنت الار هي المحصلة ما بين يعني جمع الان وجمع الاف اتش، اوكي، من نجمعهن نلقى المحصلة مالتهن هو resultant R. اما شو استفاد من عدهن يعني انه من جمعهن، بصراحة ما اعرف يعني ما ادري، المهم انه الار هو جمعهن. طيب when the food leaves the ground, the frictional component of force of edge prevents the food. طيب خلينا نفهم هسه شغلة. أنا عندي شيء اسمه kinetic friction وشيء اسمه يعني static friction. طيب أنا من أمشي على الأرض، من أمشي على الأرض، أنا بهاي الحالة قاعد يصير عندي احتكاك، وبهاي الحالة قاعد يصير عندي احتكاك. طيب لو أريد أتساءل هنا الاحتكاك، نوع الاحتكاك هل هو static ولا هو kinetic؟ من أجي أفكر بالموضوع أقول طيب خلينا نفرض أنه هو kinetic. الكايناتيك فريكشن من شنو جاي؟ الكايناتيك فريكشن جاي من أنه جسم ينزلق على جسم، سطح جسم ينزلق على سطح جسم يكون لي شنو؟ احتكاك. الكايناتيك ممكن يكون، حتى الاحتكاك ممكن يكون حرارة، بينما الستاتيك ما قاعد يصير عندي، يعني ما قاعد يصير عندي حركة، ما قاعد يصير عندي انزلاق جسم على جسم حتى يكون عندي حرارة. مثلا ممكن كلو يعني معناته كلو فد علامة، علامة تعطيني فد انديكيشن مثلا هيك شيء. طيب فبهاي الحالة انه لو انزلق، لو اني اجي اضرب على الارض وانزلق، هل انا استطيع امشي؟ بحالة مثلا انه اني اغسل الغرفة بتايد، تايد او زاهي او فد مادة لوبريكنت يعني، واجي اني امشي بيها. من امشي انا قاعد افقد الاحتكاك السكوني، اللي هو static friction. انا دائما لازم يتكون عندي الستاتيك فريكشن، حتى اقدر امشي، حتى ما تنزلق رجلي، ما تنزلق. ففي حالة انه انا قاعد اغسل الغرفة، عندي لوبريكنت اللي هو الزاهي او التايد او الصابون، قاعد انزلق، ففقدت الستاتيك فريكشن، فقل قوة الاحتكاك قلت. فهاي الغاية، هاي يعني تقدرون تقولون هاي الابليكيشن مال الفريكشنال فورس على الووكينج. طيب مثال ثاني حلو لطيف، لو ملاحظين انه اكو سيارات يصير بها مانع تزحلق. شنو هذا مانع التزحلق؟ السيارات القديمة، ما اعرف اذا كل السيارات الجديدة هسه بها مانع تزحلق او لا، ولكن سيارتنا بها مانع تزحلق، اللي هو من تمشي انت مثلا سريع وتيجي تضرب بريك قوي، السيارة بيها نظام معين اللي هو مانع التزحلق، يعني منع التزحلق، بحيث البريكات مال السيارة ما تخلي التايرات تنزلق على يعني على الاسفلت، يعني على التبليط، ما تخليها تنزلق، ما تخليها تشحط، ما تخليها تبطنش، وانما اثبتها. تحاول يعني مجرد ان تصل، يعني هي بريكات بها او سيارة بها حساسات، مجرد ان تصل للنقطة اللي ممكن تنزلق بيها، تشوف انه البريك يعني يفلت، ما يقوم يضرب بريك بشكل يعني مرة يضرب، مرة يترك السيارة يعني تمشي، مرة يضرب وكذا بهالطريقة، بحيث المهم انه يمنعها من انه تنزلق. ليش؟ قاعد يحاول يحافظ على الستاتيك فريكشن. لانه اذا انتقل من الستاتيك فريكشن للكايناتيك فريكشن، انه السيارة صارت تزحلق، اذا استمر انه هذا البريك استمر هو ضارب بريك، السيارة راح تزحلق، ما راح يقدر يسيطر عليها، راح تزحلق السيارة، ففقد معامل الاحتكاك السكوني، فتحولت الى كايناتيك فريكشن مو ستاتيك فريكشن. فهاي احد التطبيقات الحية اللي ممكن تشوفها وانت قاعد تسوق السيارة. طيب
بالنسبة لي the frictional force is large enough both when heel touched. طيب نفس الشيء اللي حكيناه. اوكي، بالنسبة لي disease in joint exist the friction may become significant synovial fluid. طيب هذا نفس الحكي اللي حكيته. اكو اشخاص يقولون ان انا احكي هواية، اوكي، بس مجرد حتى اوصل الفكرة. وبهاي الحالة انا ما حكيت هواية، بهاي المحاضرة ما قاعد احكي هواية، انا قاعد افترض انه انتو تعرفون الفريكشن شنو هو، وما محتاج يعني هذا الحكي الكثير. وبنفس الوقت انه انتو ممكن تقرون هذا ببساطة، فما راح يكون اكو غاية من انه اني اقرأ. اوكي، وطبعا يعني وانا متقصد صراحة ما اقرأ يعني غير باقي المحاضرات، لانه هذا يدخل بشتى يعني كل كلمة من عنده عبارة عن موضوع. اوكي، فانا ما اريد ادخلكم بمواضيع كثيرة حطول المحاضرة، وهو بحد ذاته انه انا الغاية من عنده افهم شلون قاعد يصير الووكينج. اهم شيء يعني بهاي المحاضرة افهم شلون قاعد يصير الووكينج، وافهم بشكل عام انه الجوينتس الموجود بها الفريكشن شلون قاعد يصير، يعني شلون الجوينت، ليش الجوينت فريكشن لس، معناته ما بيها فريكشن بسبب وجود السينوفيال فلويد وعملية اللوبريكيشن اللي قاعد تصير بهذا يعني المكان. طيب اللي هو الجوينت يعني. زين، the application of dynamic force in the body. طيب the work done by the heart beats okay of blood is given velocity of. طيب الآن شنو اللي قاعد اكو، طبعا يذكر لي المومنتم. اوكي، بس خل اشوف كلمة هاي مومنتم. اوكي، شنو هو المومنتم؟ المومنتم هو عبارة عن الزخم، اوكي، او كمية الحركة. شنو هو الزخم؟ شنو هو كمية الحركة؟ عن شنو قاعد تحكي؟ طيب الزخم يقيس لي كمية الحركة. طيب شنو هي كمية الحركة؟ أنا هسه عندي طلقة رصاصة، اوكي، تنطلق من مسدس. يقول انه الزخم مال هاي الرصاصة ممكن ان يساوي الزخم مال باخرة يعني تمشي على المي. باخرة يعني تسبح بالمي، اوكي، تسبح، ما اعرف اذا تعبير صحيح عن الباخرة ولا لا، المهم هي تمشي بالمي. طيب شلون الباخرة، الزخم مال الباخرة يساوي الزخم مال الطلقة. من هذا نستنتج يعني إذا ممكن يعني كمية مالتهن تتساوى، بما معناته أنه يعني الحركة اللي قاعدة تصير إشقد. أنا قاعد أقيس الطاقة الحركية، المومنتم قاعد يقيس الطاقة الحركية، يعني الطلقة عندها طاقة حركية هائلة، أوكي، بس بنفس الوقت الباخرة أيضا عندها طاقة حركية هائلة، اوكي، ولكن الطلقة ناتجة، يعني انا عندي المومنتم يساوي السرعة بالكتلة، السرعة ضرب الكتلة. ففي حالة الطلقة السرعة مالتها جدا عالية، ولكن الكتلة جدا قليلة مقارنة بالباخرة. الباخرة الكتلة مالتها جدا عالية، ولكن السرعة مالتها مقارنة بالطلقة جدا قليلة. طيب بهاي الطريقة فهمنا المومنتم شنو معناته، اوكي، من خلال هذا المثال. فالمومنتم يقيس كمية الحركة، كمية الانرجي الموجودة بالحركة، اوكي، كمية الطاقة الموجودة، كمية الطاقة الحركية. طيب هاي نقطة. شنو علاقة هذا بالجسم البشري؟ اوكي، احنا عندنا مثلا البلد، الدم، اوكي، الدم ينساب بالشرايين والأوردة. في حالة الدم يكون يعني الدم طبعا هو عبارة عن كتلة، وإلها سرعة، يعني قاعد تمشي بسرعة معينة وهو كتلة. بهاي الحالة انه إلى مومنتم، اي جسم متحرك يملك كتلة إلى مومنتم، اوكي، إلى زخم. طيب اني من يعني اللي استفاد من المومنتم اللي افهمها، اوكي، انه اني احتاج احيانا يعني اكو اجهزة خاصة تقيس لي المومنتم مال الدم اشقد، اوكي، تقيس لي الزخم مال الدم اشقد، اوكي. وهذا شو استفاد من عنده؟ استفاد من عنده في امور كثيرة، منها مثلا يعني اعرف اني الهارت بيتين كلما زادت كلما زاد المومنتم، اوكي، وبنفس الوقت كلما قلت كلما قل المومنتم مثلا. من تزيد الريزيستنس
نزيد الريزيستنس مال يعني البلد ويز، مثل ما اخذنا بالاير ويز مال مال respiratory system physics of respiratory system. قلنا انه الاير ويز لها resistance. اوكي، هنا البلد ويز اللي هي الشرايين والاوردة الاوعية الدموية ايضا لها resistance. فمن قياس المومنتم اني افهم هواي شغلات. اوكي، افهم هواي، مثل بالنسبة لي قياس المومنتم مثل قياس الضغط، مثل قياس السكر، انا ممكن افهم من عنده شغلات ثانية. اوكي، كنوع من الفحوصات. طيب، هيج نفهمها حتى ما نطول. طيب، بشكل عام فود اوكي، هذا ما بيفيد شي. the large velocity of modern cars, the riders have a large momentum down. قاعد يحاول يشرح المومنتم بالضبط شنو هو. اوكي، واعتقد احنا فهمنا المومنتم شنو هو بالضبط. طيب، consider the case of person sitting on the استراك. طيب، اوكي، هم بعده بنفس الفكرة مال المومنتم. طيب، نجي هسه the effects of acceleration. Increase or decrease in the body's weight. طيب، احنا اكو نقطة معينة. اني هسه مثلا اني وزني شقد او كتلتي شقد. كتلتي مثلا اني شخصيا 80 كيلو. فمن مثلا اقفز من مكان من مكان مرتفع عن الارض الى الارض. اوكي، ايش قد انا قاعد اسلط قوة. اوكي، قاعد اسلط قوة بسبب وجود التعجيل الارضي. فنضرب الكتلة مالتي في 10، قاعد تصير 800 نيوتن. انا قاعد اسلط 800 نيوتن على رجلي. هاي النقطة اللي اريد اشير لها. اوكي، انه اني رجلي اوكي قادر على تحمل 10 اضعاف الكتلة مالتي. حتى دائما تحافظ على انه من اني اقفز من مكان لمكان، فقادرة على تحمل هذا الشيء. طبعا هي تتحمل اكثر من 10 اضعاف، والسبب انه في حالة لو اني زاد وزني، في حالة لو اني شايل شيء اقدر اقفز بيه واشيل شيء واقفز بيه. فهذا ناتج الى الاربطة الاربطة القوية الموجودة بالرجل. وان شاء الله بالمستقبل راح نعرف بالأس4 بالضبط انه هاي الاربطة وشون كيفية اللي قاعدة تصير بيها. فهاي كتأثير الاكسلريشن، انه الاكسلريشن راح يزيد من وكأنه أنا قاعد أحمل أكثر من كتلتي. طبعا هذا لتشبيه الصورة، فعليا أنا ما قاعد أحمل أكثر من كتلتي، لكن لتشبيه الصورة. فالقوة الجاذبية الأرضية قاعدة تأثر لي على هذا وزن الجسم أو الكتلة. وكأنه طبعا هو التناسب، نعرف احنا التناسب ما بين الكتلة والوزن، ولكن هذا القصد من الموضوع، أنه لازم يكون أنا عندي تحمل رجلي قادر على تحمل كتلة أكبر ب10 أضعاف حتى أقدر لأنه مجرد أقمز أنه ما تقدر رجلي تستوعب هاي القوة، أنه ممكن تنكسر بسهولة. طيب، change in internal hydrostatic pressure. بالنسبة لي distortion of the elastic tissues of the body, the tendency of solids with different diseases suspended in a liquid to separate. طبعا اكو تأثيرات كثيرة بالنسبة لي الاكسلريشن. أنا مثلا من امشي بسرعة معينة راح يتغير عندي الهيدروستاتيك بريشر، اللي هو ان شاء الله راح نفهمه بالمستقبل. ما راح اضيع وقت في شرح الهيدروستاتيك بريشر الموجود بداخل بالانترنال، اللي هو يكون حنشتغل على البلد. الهيدروستاتيك بريشر راح يكون داخل الأوعية الدموية، خارج الأوعية الدموية أكو ضغوط، ضغط داخل الأوعية الدموية أكو نوع من الضغط، وخارج الوعاء الدموي أكو نوع من الضغط. هذا الضغط الهيدروستاتيك بريشر واللي داخل البلد معتمد عملية التبادل، تبادل السوائل وتبادل الغذاء وتبادل هواي شغلات بين البلد وبين التشوز، معتمدة على الفرق بالبريشر
اوكي، وشون يقدر يوازن هذا الفرق. اوكي، فاحنا مثلا من جسم يتحرك بسرعة عالية باكسلريشن عالي راح يأثر على الهيدروستاتيك بريشر. طيب بنفس الوقت انه راح يأثر ايضا على التيشوز. اوكي، انه الحركة السريعة مثلا انا اقمز بشكل سريع قاعد يحكي على الالاستيسيتي مال مثلا الليجامنتس. اوكي، الليجامنتس تملك الاستيسيتي عالية. اوكي، يعني قاعد يخبط صراحة، قاعد يحكي على شغلات مختلفة، تأثير الاكسلريشن، وقاعد يتعامل مع الجسم. يعني صراحة يعني ما اعرف يعني الغاية من هاي المحاضرة بالضبط يعني وين تريد توصل، انه هو هذا الشيء اللي انا لحد الان قاعد احاول افسره. قاعد يتعامل مع الجسم البشري وكأنه هو عبارة عن جسم هيك عادي، يعني قاعد يتعامل معه بشكل فيزيائي. اوكي، يعني ما اعرف شنو الفائدة اللي راح تعطينا هاي المعلومة، صراحة ما ادري. انا صراحة كنت متردد انه اشرح هذا البارت لانه ما حبيته ابدا، ولكن لتتم للمحاضرة يعني ما راح اقدر اترك المحاضرة زي اكملها. طيب the tendency. اوكي، طيب هنا شغلة يعني حلوة، بس هاي الشغلة اللي عجبتني اللي هو انه لو احنا عندنا طبعا هواي انظمة. يعني طبعا أنا ما اعرف اذا حكيت قبل على الهوميوستاسيس ولا لا. حكيت بالريسبيراتوري بالفيزيكس اوف ريسبيراتوري سيستم. الهوميوستاسيس اللي هو الجسم دائما يحاول يحافظ على توازن مالته. فالهارت بيت، اوكي، يعني دقات القلب، اوكي، تدفع الدم بسرعة معينة، اوكي، حتى يصل لكل اجزاء الجسم. اوكي، في حالة طبعا وهذا متناسب مع قوة جذب الارض ل يعني طبعا الدم كتلة فينجذب، يعني يتعرض لقوة جذب الارض. يقول في حالة انه احنا ضاعفنا قوة جذب الارض 3 اضعاف راح نوصل الى نقطة انه الدم بعد ما يقدر يوصل للدماغ. اوكي، يعني قاعد يقول انه تأثير يعني تأثير زيادة القوة الجاذبية الارضية. اوكي، بنفس الوقت انه اذا انا قللت الجاذبية الارضية ايضا اكو تأثير. يعني اذا مثلا رحت سافرت للقمر فايضا اكو تأثير عكسي لهذا الشيء. اوكي، فهاي كل الافكار اللي مطلوب من عندنا نفهمها. حاولت صراحة اخلي المحاضرة انه عبارة فقط عن افكار، يعني ما دخلت ديب مثل يعني هذا البارت على الاقل من المحاضرة ما دخلت ديب. يعني يعني مثل هنا مثلا دخلت اني ديب الى حد ما بهذا المثال دخلت ديب. بالنسبة للمحاضرات اللي قبلها ايضا دخلت ديب اكثر. الغاية لانه من ذيك المحاضرات كان اكو فعلا احس انه اكو فائدة كثيرة من فهم مفاهيم الموجودة بذيك المحاضرات. اما هاي فاشياء كثيرة انتو دارسيها قبل وانتو اكبر منها بكثير، فلهذا السبب صراحة ما اهتمي جدا بهاي المحاضرة. اوكي، هذا كتبرير اقدمه لكم. طيب النقطة الثانية انه ان شاء الله راح يعني مكمل مستمر بالمحاضرات. من هذه المحاضرات اللي انا مستمر بيها اللي هذا ان شاء الله راح اشرح Radiation Protection، وهذا حضرته اوكي على مدى Radiation Protection. ان شاء الله يعني ان شاء الله اقدر اكملها هاي المحاضرة. يعني اول محاضرة من اعدادي اني اديتها مباشرة، جبتها من الريفرنس، يعني لخصت الريفرنس باختصار اللي هو Physics of Eye and Vision. اوكي، ان شاء الله تعجبكم. اعتمدت يعني الريفرنس بشكل اساسي اوكي، وان شاء الله اقدر اكملها. وطبعا هاي اشتغلت بيها البارحة، وان شاء الله اكملها. وشكرا واسف على الاطالة والقصور، واسف جدا لانه شرحت هواية خارج المادة. حكيت عن السيارة وحكيت عن الصابون بس هذا كله حتى تفهمون. شكرا.